عندك شركه ما خداماش ولا اسستيها ما عمرك ما خدمتي بها، ونهار اللي بغيتي تسدها لقيتي مجموعين على بزاف ديال الضرائب زائد الزيادات والغرامات، حيت ما كنتيش كدير التصاريح الضريبيه ديالك. زياده على ذلك المسطره طويله وكتاخذ وقت وكتاخذ فلوس وجهد. اليوم جبت لكم واحد المسطره اللي غتهنيك من هادشي كامل، مسطره مبسطه اللي يقدر يديرها اي واحد، وحتى في الثمن ناقص بزاف مقارنه مع المسطره القديمه. هذه المسطره للاسف انها مسطره مؤقته غتسالي اخر اجل ديالها، وباش تستافدوا منها هو 31 شهر 12 2023، يعني ما بقاش الوقت بزاف، تقريبا واحد الشهر. هذه المسطره من الشروط باش تستافد منها هو ان الشيفر دافير ديالك مده 4 سنوات الاخيره يكون كيساوي زيرو، ما بعتي حتى شي حاجه 4 سنين الاخرى. بالنسبه للمميزات ديال هذه المسطره، اول حاجه انها مبسطه، تقدر ديرها بوحدك الا عرفتي المراحل، ولا بغيتي تهنى تمشي عند كونطابل اللي يتكلف لك بالاجراءات، والثمن كيكون ثمن رمزي مقارنه مع الثمن العادي اللي كيمشي في المسطره العاديه. وحتى المكتب ديالنا راه كيتكلف بهذا السيرفيس. الا بغيتوا معلومات اكثر تقدروا تواصلوا معنا عبر الواتساب. ثاني حاجه هو انك تعفى من المراقبه الجبائيه ولا الكونترول فيسكال. كيف كنعرفوا في المسطره العاديه هو انك نهار كتبغي تسد ديك الشركه ضروري كيجيك كونترول فيسكال، دونك هنا في هذه المسطره ما كيجيكش الكونترول فيسكال. ثالث حاجه هو ان دوك الزيادات والغرامات الناتجه عن عدم التصريح ما كيبقاوش وكتعفى منهم، دونك كيكون عندك اعفاء منهم. الوغ شنو غادي خصك تخلص؟ الحاجه اللي غادي خصك تخلصها، حيت ما يمكنش ما يكونش خلاص، ضروري غتخلصوا شي حاجه. الحاجه اللي غتخلصوها هي 4 سنين الاخرى الغير متقادمه، كتخلص عليها 5000 درهم. 500 كانت 500 كل شي حاجه مزيانه، 5000 درهم كل عام، يعني انا غيكون عندك واحد الخلاص ديال 20000 درهم. عارفه كاينين الناس اللي غتجيهم قاصحه، ولكن احسن بزاف من المسطره القديمه، خصوصا الا كنتي ما بقيتيش في الاعفاء ديال الكوتيزاسيون مينيمال وديال لا باتونت. هنا كيولي المبلغ طالع. لو هاد الناس غيستافدوا مزيان احسن من الشركات اللي مازال جديده، ما غيكونش عندهم الربح بزاف مقارنه مع الشركات القديمه. الوغ السنوات الغير متقدمه كتخلص عليهم 5000 درهم، يعني عندك واحد الطوطال ديال 20000 درهم زائد داك الثمن اللي غادي تخلص به داك المحاسب اللي دار لك لا بروسيدور، ولا لا تبعتيها انت راه غادي تكون فابور. غادي يكون خصك دير واحد ديكلاراسيون في السيت، غادي يكون خصك دير واحد الطلب ديال التشطيب ديال لا باتونت وطلب التشطيب ديال الار سي.